السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات Arabic Voices. اليوم سنتحدث عما قاله وليد بشأن الحياة الجامعية في لبنان، وسنعلق على ما استخدمه من كلمات ومصطلحات مختلفة. فهيا بنا نبدأ في الصفحة 67 وتحديدا في السطر الرابع، حيث يقول وليد: فاللغة العربية مثلا هي اللغة الأم في الجامعات الحكومية أي الجامعات اللبنانية. يستخدم وليد هنا كلمة أي ليشرح أو ليوضح ما قاله من قبل، وهو أن الجامعات الحكومية هي الجامعات اللبنانية. يمكنك استخدام أي عند توضيح أمر ما كنت قد ذكرته من قبل، فيمكنك مثلا أن تقول أنا أفضل قراءة القصص الخيالية، أي الروايات والقصص وروايات الفانتازيا وهكذا. فأنت تشرح ما قلته بقولك أي الجامعات الغير حكومية أي الجامعات الخاصة، وهكذا يمكنك استخدام أي للشرح والتوضيح. ننتقل بعد ذلك إلى السطر السادس، حيث يقول وليد: أما في الجامعات الخاصة فالوضع يختلف بعض الشيء. الوضع يختلف بعض الشيء أي أن الوضع يختلف إلى حد ما. يمكنك أن تقول يختلف بعض الشيء أو يختلف إلى حد ما، فليس مختلف تماما ولكنه يختلف بعض الشيء، يختلف إلى حد ما. يمكنك أن تقول أنا أختلف مع رأي الكاتب بعض الشيء، أو أنا أختلف مع رأي الكاتب إلى حد ما، كلاهما بمعنى واحد. ننتقل بعد ذلك إلى السطر السابع، حيث يقول وليد: ففي بعض الجامعات الخاصة تكون اللغة العربية فيها اللغة الثانية، واللغة الأولى هي الفرنسية أو الإنجليزية. ونعلق هنا على استخدام كلمة بعض الجامعات الخاصة. بالطبع أنت تعرف معنى كلمة بعض، ولكن نود الإشارة هنا إلى أن كلمة بعض دائما ما تتلى بالكلمة معرفة، أي تسبق الكلمة التي تلي كلمة بعض الألف واللام. تقول بعض الجامعات، بعض الكتب، بعض المكتبات، وهكذا بعض العلوم. فلا بد من تعريف الكلمة التي تلي كلمة بعض. أنا أقرأ بعض الكتب، فلا بد من تعريف الكلمة التي تلي كلمة بعض وبدايتها بالألف واللام. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 12، حيث يقول وليد: أما من ناحية الشهرة العالمية فالجامعات اللبنانية ذات سمعة أكثر من ممتازة عالميا. نبدأ أولا بكلمة ناحية، وعندما تتحدث عن أمور مختلفة خاصة بشيء ما يمكنك أن تحدد أي جانب تتحدث عنه، فيمكنك أن تقول من ناحية أو من جانب. يمكنك أن تقول أما من ناحية الشهرة العالمية، أما من جانب الشهرة، ويمكنك أن تستخدم كلمة ناحية للحديث عن جوانب مختلفة بشأن أمر ما. فيمكنك تقول مثلا من الناحية الثقافية هذا البلد عظيم، من الناحية التاريخية هذا البلد عريق، من الناحية الأدبية هذا الكتاب ممتاز، وهكذا. فكلمة من ناحية أي من جانب معين. بعد ذلك في نفس السطر يقول وليد: فالجامعات اللبنانية ذات سمعة أكثر من ممتازة عالميا. فقط نود التذكير هنا بما كنا قد شرحناه من قبل. كلمة ذات أو ذا أي تعني الامتلاك، أو أي عنده أو عندها. فالجامعات اللبنانية عندها سمعة أكثر من ممتازة عالميا، أي ذات سمعة أكثر من ممتازة عالميا، وكنا قد شرحنا ذلك من قبل، ووددنا فقط المراجعة سريعا على ما كنا قد شرحناه. بعد ذلك في السطر 14 يقول وليد: والبعض الآخر يسعى لإبرام عقود مبادلة الطلبة مع الجامعات اللبنانية. ويمكنك مع استخدام الفعل يسعى كما استخدمه وليد هنا أن تستخدم اللام أو أن تستخدم حرف إلى. فيمكنك أن تقول البعض الآخر يسعى إلى إبرام
عقود مبادلة أو يسعى لإبرام عقود مبادلة، يمكن استخدام حرف اللام أو إلى، كلاهما صحيح. هو يسعى إلى السفر أو هو يسعى للسفر، كلاهما صحيح. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 18 ويقول وليد: كالمخدرات والإفراط في الكحول، حيث تقام الندوات ومحاضرات للتوعية العامة. وكلمة تقام أو الفعل يقام غالبا ما نستخدمه مع كلمة محاضرة أو ندوة. تقام محاضرة كل أسبوع أو تقام ندوة كل أسبوع. يمكنك كذلك أن تستخدم الفعل تعقد أو يعقد. يمكنك أن تقول عقد الندوات، عقد المحاضرات، أو إقامة الندوات، إقامة المحاضرات، كلاهما صحيح. يقام أو يعقد كلاهما صحيح، وغالبا ما نستخدم هذين الفعلين مع كلمة ندوة وكلمة محاضرة. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 22 حيث يقول وليد: أما عن تجربتي الخاصة في الجامعات اللبنانية فأكاد أجزم أنها من أفضل مراحل حياتي. وهنا نود الإشارة سريعا إلى ما كنا قد ذكرناه من قبل. أولا فيما يختص بمعنى الفعل أجزم، أي أنني متأكد تمام التأكد، فأنا أجزم بأن هذا صحيح. ولكن هنا وليد ليس ربما متأكدا تمام التأكد، ولكنه يكاد يجزم، أي هو قريب من الإجزام. يعني هو متأكد ولكنه ليس على تمام التأكد، فأكاد أجزم. أكاد أجزم بأن هذا الأمر صحيح، أي أنني ربما 99% متأكد من هذا الأمر. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 28. وفي السطر 28 يقول وليد في نهاية حديثه: باختصار هذه هي الحياة الجامعية في لبنان. وينهي حديثه بقوله باختصار، فهو يلخص ما قد قاله من قبل ويختتم قوله بقوله باختصار. ويمكنك استخدام هذا كثيرا في أثناء الحديث أو في نهاية كتاباتك للمقالات. يمكنك أن تقول باختصار أو في الخلاصة. باختصار أو في الخلاصة طريقتين مختلفتين يمكنك أن تستخدمهما لنهاية حديثك أو لتلخيص ما كنت قد قلته أثناء حديثك أو أثناء كتابتك. يمكنك أن تقول باختصار: أنا أحب الحياة في مصر، إن كنت قد شرحت كيف أو لماذا أنت تحب الحياة في مصر. يمكنك أن تقول في الخلاصة: أنا أحب الحياة في مصر، أي في نهاية الأمر أنا أحب الحياة في مصر بعد شرحك للأسباب التي جعلتك تحب الحياة في مصر. وهذا فقط مثال. فيمكنك استخدام كلمة باختصار أو كلمة في الخلاصة لتلخيص ما قلته. وباختصار أو في الخلاصة نحن قد علقنا اليوم على ما قاله وليد بشأن الحياة اللبنانية، بشأن الحياة الجامعية في لبنان. أشكركم شكرا جزيلا وألقاكم على خير في فيديو آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.